زعما راه واخا تكون سطل بلا تقرقيب راه تجيب مزيان. Le minimum انك تجيب الباك في حياتك راه ماشي شي انجاز. لا، باغي غير نجيب 10، ما كاينش باغي غير نجيب 10. 10 ما عندها ما دير. ما فهمتش الناس اللي كيجيبوا اقل من 15، 14. ادبي، sciences و sciences maths. الباكالوريا، الباك، terminale، sixième، كلشي. Bref، اليوم نهضروا على هذا الموضوع. I know براه الا ما درتش هذا الفيديو دابا، واخا انا عارفه برا كلشي دارو سالاو، mais عارفه راسي الا ما درتوش دابا ما عمري غادي نديرو. So there you go. اوه، خلاص décharge، خصني نشارجي. دابا دازت 5 سنين على باش انا جديت الباك. الا ضربتي الحساب تلقى برا خديت الباك ديالي في 2020، the iconic year، the plot twist، العام فين كان هكا plot twist على كلشي، اللي كان حتى شي واحد ما متوقع هاد صحاب الباك كيفاش غادي يدوزو. المهم انا كنت من les victimes، من الضحايا اللي دوزو. Bref، نبداو من كلشي. ما عرفتش صراحة واش نقول لكم l'expérience ديالي ولا مهم انا كيفاش دوزت الباك وداكشي، ولا نقول لكم plutôt نصائح. نحاول نخلطهم، mais je pense برا زعما هاد العام بعدا déjà دوزتو، probably نخلي الفيديو العام الجاية الا نقول شي نصائح. Bref، نبداو من cinquième. So cinquième ديالي دوزتو، كنت PC، كنت زعما sciences. Bref، chill، it was super، like such an easy year، vraiment داز عندي العام ساهل زوين. ال cinquième كيكون تحت ما مسوق لك، كتكون راك صافي كتقرا. كانوا عندي صحابي في cinquième، like صاحبتي، كانت هي واحد البنت صاحبتي قريبه وخلاص. كنت متفاهمه مع القسم كامل على حسب علمي. انا بالنسبة لي كنت متفاهمه معاهم، كنت كنضحك مع كلشي وهذا، ولكن واحد المرة شفروا لي كتاب، والله ما ننساه، زعما دوك الكلاب اللي شفروا لي داك. المهم قلت لكم cinquième like كتكون chill، كتكون حياتك زوينه، كتكون ما تبعك حتى شي حاجه. Bref، cinquième داز عندي زوين. بعدا déjà باش نحطكم في le cadre، انا هما دوك القراية ديال القسم، كنت من دوك القراية ديال القسم، mais ماشي كاع لديك الدرجه، ماشي extrême extrême. ما تاخذوش زعما قرايه ديال القسم بجدية بزاف. يعني كنت كنقرا بحال هكا، كنجي ثالثة بدون مجهود، ثانيه، المهم ثانية in a good day، in a good year. Bref، المهم بحال هكذايا. بعض المرات المهم الرابعه، الخامسه، نانا كنت كنقرا بعدا في ال lycée، كنت كنقرا في public. Sixième قلت بعدا شنو ندير ما ندير. I had fun العام اللي فات، ودابا بغيت نزيد a little bit of spice لهاد العام عاود وندير شي حاجة مبدله، بما ان كلشي كيقول براه في ال lycée بعدا déjà كيقولوا براه كاين ثلاثة طبقات ديال الناس، كاين ادبي، sciences و sciences maths، bio في شي بلاصة من الوسط، mais bio في قل من sciences maths، ولكن الا كنتي bio في sciences maths راك زايد نغزه. يعني المهم نعاودو récapitulons. ادبي، هادشي انا ما متفقاش معاه، انا كنقول لكم ادبي، علمي، biof، sciences maths، sciences maths biof. Bref، انا سخن على راسي وقلت ما كاينش ما يدار، وحيت حتى في عائلتي بزاف د الناس دايرين sciences maths، وعائلتي زعما déjà mes parents وعائلتي الصغيرة déjà كاملين داروا sciences maths، علاش انا نخرج من الجنب وانا ما عارفاش راسي شنو غادي ندير من بعد، وانا اصلا ما باغاش الحفاظه، وزعما j'aime bien ال maths. كنت كنجيب فيه 20، 19، كنت vraiment كنجيب 19 ونص، 20 في cinquième، ما كنزيدش فيه. ايوا، وقلت okay، let's do sciences maths. هذاك هو الغلط، كنديرو فيها زعما حنا واعرين، نديرو sciences maths في sixième، وفي الباك نقلبها PC ونقلب كلشي ونجيب مزيان في PC، وديك الساعة المدارس كاملة غادي يقبلوني. اشمس العشيه، that was the plan. Okay، زعما صراحة هاد ال plan يقدر يكون زوين، mais انا ال sixième ديالي زعما ال maths، كان عندنا واحد ال prof شوية هبيل، وال maths كان vraiment هو كلشي. كان limite شنو كيقولوا الموحد، ما عرفتش سميتو، l'examen زعما ديال sixième كان مبرصنا على ال maths. حنا كنركزوا غير على ال maths، كان داكشي الاخر مبرصنا، alors que الا كنتو نتوما دايرين sciences maths ركزوا بزاف على زعما الامتحانات الاخرى. L'examen ديال، فهمتوا، داكشي الادبي، ما عقلتش على شنو كان كيسم زعما سميتو، mais bref، l'examen final ركزوا عليه، ما تركزوش على ال maths بزاف. OK، قراو، mais قراو باش تجيبو مزيان وباش تفهموا les bases وكلشي، mais ما تركزوش بزاف على ال maths حيت راه الامتحان الاخر هو اللي مهم اكثر. Sixième كنت مركزه بزاف على القراية و surtout على ال maths، mais زعما الامتحان ديالو ديال sixième حتى هو في الاخر، في ديك هكا 3 mois الاخرين بحال هكذا، سوايع à fond. وليت كنمشي كندير سوايع، ماشي à fond mais bon، زعما كنت كندير سوايع وصراحة كانوا كيعاونوا في العربيه، اجتماعيات. ما عقلتش واش كنت كنديرهم في كلشي، je pense pas كنت كنديرهم في كلشي. كاين مثلا اسلاميه، تربيه اسلاميه، كاع ما درتش فيها سوايع. Bref، mais كانوا بزاف الناس كيديروا سوايع. صراحة فاش ننصحكم ديروا سوايع في ال français، على حساب الا كنتو ما كتعرفوش تهضروا. المهم الا كنتو bof في ال français ديروهم و غادي يعاونوكم حتى في بعدا déjà غيحفزوكم انكم تقراو الكتوبه، تقراو دوك Le dernier jour d'un condamné وما عرفت شنو، La Boîte à merveilles وداكشي. ما عرفتش مازال هادشي اصلا ولا لا، mais bref، سوايع كيخليوكم updated وكيخليوكم كتركزوا على ان عندكم واحد الامتحان final اللي مهم، اللي اهم من ال maths وما شنو كنتو كتقراو، ال physique بعدا في ال sixième. يعني من الاحسن زعما تبداو في الاول، mais الا كنتو عندكم مع ال français حتى هي مزيان ديروا سوايع، غادي يزيدوا يوريكم la technique باش تخدموا حيت vraiment it matters. Bref، الاجتماعيات حفظتها مزيان. الاسلامية كنت déjà حافظه القران، mais يمكن ما كنتش حافظاه كامل، وسبحان الله la partie اللي ما كنتش حافظاها مزيان اللي حطوها. لكم درت sciences maths، du coup دوزت في sixième. العربيه الصراحة كنت درت فيها السوايع وكانت جاتني صعيبة وجبت فيها اقل من زعما من داكشي اللي جبتو في ال français. Mais العربية زعما كانت في السوايع جاتني صعيبه، mais ملي دوزتها ça va، زعما حتى je pense جبت فيها شي 14 ولا شي حاجه، يعني bon، pas mal. ال français جاتني easy peasy. قلت لكم déjà كنت قارية الكتوبه، عطاونا Le dernier jour d'un condamné which is احسن واحد، وملي كنت كنقراه اصلا، ملي قريت زعما الكتاب I had so much fun. و surtout زعما حتى ملي كتقراو مثلا مع the right community راه كيحببوك في الكتاب. بعدا déjà هذاك الكتاب المهم عجبني، ودابا ما كرهتش نعاود نقراه، mais ain't nobody got time for that. Sixième الصراحة easy. Sixième يكذب عليكم الكذاب، يكذب عليكم المعكاز. الا حفظتي راه كتجيب، الا ما حفظتيش راك ما كتجيبش. زعما بلاصة ما تجلس الواحد يضيع الوقت في التخربيق الخاوي، زعما ركزوا على داك ال sixième ديالكم. ما فهمتش بعدا déjà، ما فهمتش الناس اللي كيجيبوا اقل من 15 14. زعما I don't wanna be rude ولا mean ولا شي حاجه، mais صراحة راه faisable، راه 14 15 راك normal، راك درتي مجهود، mais قل من هادشي راك ما درتيش مجهود في نظري. زعما 14 15 تقد تجيبهم واخا تكون شتي كتجلس تلعب وتمشي تقرا شوية وتلعب شوية هنا وتخرج من مع صحابك وتخرج من هنا ودير هادي ودير هادي، وراك تجيب 14 15، حيت خاصك في الوقيته اللي تجلس تقرا فيها تجلس تقرا بصح زعما بالمعقول، so faisable. وحيدوا على راسكم ديك الفكرة ديال بغيت غير ننجح. ملي كتقول هاد بغيت غير ننجح راه كتولي كضرب غير على 10، يعني بادي من الاول خاسر. قول خاصني نجيب 15 باش هكا حتى الا جبتي قل بعدا راك نجحتي، فهمتوا؟ المهم ما تفكروش كاع في لا خصني ننجح، بشحال غتنجح. وصراحة les parents اللي كيكبروا ولادهم بهاد العقليه، الا كانوا شي اباء كيتفرجوا فيا، which is ما je sais pas، كبروا ولادكم بالعقليه ديال شحال غادي تجيب وخاصك تجيب هكا زعما مزيان وصافي. المهم ما تكثرش عاوتاني، ما تستريسيوهمش، in the same time راك they have to enjoy وقتهم هما في ال lycée، ما يبقاوش في ال lycée حياتهم كامله. لا، mais je pense que الاباء اللي كيقول لك صافي بغيناك غير تنجح، ولادهم نيت اما كينجحوا ولا ما كينجحوش كيصدقوا ساقطين. و les parents اللي كيبقاو عليك لا خاصك تقرا وتجيب مزيان وبشحال تجيب الباك، ولادهم كيضربوا على une note طالعه اكثر. انا ماما كبراتني بالعقليه ديال بحال كنفليكسي لكم دابا، الباك هو محاربة الاميه، الا ما جبتيش ما يمكنلك دير شي حاجة واحدة اخرى في حياتك. Le minimum انك تجيب الباك في حياتك راه ماشي شي انجاز، it's not that hard و you have to دير الباك الا بغيتي توصل بزاف ديال الحوايج. ما كنقولش راه هو الباب الوحيده، mais راه quand même راه بزاف الناس malheureusement، وزعما it's a sad truth، mais بزاف الناس ما يحترموكش اللي ما عندكش حتى الباك. انا دابا في ماستر. راه ما كنهضروش زعما كاع على الباك. الباك راه ال minimum، راه حشومه الواحد يهضر على الباك دابا في هاد l'âge هذا. و en général زعما في le monde du travail راه licence راه مابقاش حتى هي عندها اهميه، يعني عاد كتقولوا لي الباك. المهم انا كنقول لكم هكا، j'espère يشوفوا هادشي الناس اللي مازال ما جدو. الا سقطتوا c'est pas grave، I'm being nice دابا. الا سقطتوا c'est pas grave، راه ربي ما كيسد لك باب حتى كيحل لك بيبان، وعام ما دا ما جاب، وراه you can do it. راه it's not the end of the day، it's not the end of your life، مازال عندك فرص واحد اخرين. انا كنقول هاد الهضرة باش نموتيفي الناس اللي كيقولوا ما نقدرش، لا باغي غير نجيب 10. ما كاينش باغي غير نجيب 10. 10 ما عندها ما دير لك. انت جبتي 10 في ال sixième، okay، ومن بعد؟ المهم ماشي مشكل، انت دزتي الباك، يلا انت جبتي 10 في الباك، يلا بعد. اكبر نصيحة واكثر نصيحة نعطيها لكم اللي مهمة واللي فاتتني بزاف هي داك الكتاب ديال 20 على 20، pépite حلوه، يعاونكم في بزاف ديال الحوايج. انا surtout استعملته في الباك ديالي وكيعاون بزاف. ملي كتشوف الامتحانات القديمة كيفاش دازوا وكيفاش كيحطوا الاسئله، راه هكاك كيفاش كتدرب على زعما كتكون عندك idée على شنو الاسئلة اللي كيحطوا، du coup كتجاوب بحال هكذاك. وملي كتشوف، علاش قلت لكم الكتاب ديال 2020، ملي كتشوف الاجوبة حتى هما كيعطيوك des exemples زعما ديال الاجوبة اللي صحاح. ملي كتشوف الاجوبة كتقول، كتاخد idée على شنو خاصك انت تقول. يعني مرة على مرة على مره، examen على examen على examen، وانت كتشوف العامات اللي فاتوا شنو حطوا، كيكون عندك idée على انت شنو خاصك تكتب، على كيفاش غادي تحط هذا العام et cetera. الاحسن بعدا déjà الحفاظه، زعما astuce، بداو تحفظوا بكري بزاف. هادشي راه كلشي كيقول لكم بداو تحفظوا بكري. ملي كتحفظ بكري مع الوقت كتبدا غير تقرا. نقولوا حنا غير قرا شتي قبل ما تنعسي ولا قبل ما تنعس، ولا مهم قبل ما تنعسي، نهضر على اساس بنت، قراي داكشي اللي خاصك تحفظيه، وملي تفيقي الصباح بكري عاوتاني قراي. هاد l'astuce كت vraiment كتخلي المعلومات يترسخوا لك في راسك. راه sixième الاغلبية صراحة ندوزتها بالفهامه، واه حفظ داكشي اللي مهم اللي خاصو تحفظ بحال الاجتماعيات والتواريخ وداكشي اللي مهم راه حفظته وخاصكم تحفظوه. mais الا فهمتو الصياغ زعما كتسهل عليكم انكم تكتبوا. الباك درت في ال sixième sciences maths، من بعد في الباك قلت ندير sciences physiques. ال maths بعدا ولا كيجيني ساهل كلمه، ما كنراجعلوش، ما راجعتلوش كاع شي جوج ديال les examens الاولى ديال العام، زعما ما راجعتلوش في خطره، وكنت كنجيب 18 19، زعما vraiment كنت كنجيب مزيان وانا ما راجعش. من بعد انا هاد الحاجة اللي خايبة فيا هي كناخذ الثقة في راسي بزاف. مني كنثق في راسي صافي ما كنبقاش نقرا، كنولي الليلة بليلتها عاد كنوض نبغي نقرا. mais هاد الحاجة ما ديروهاش، don't be like me. mais le fait ديال انني درت sciences maths ومن بعد قلبتو sciences physiques صراحة عاوني بزاف حيت ال maths جاني ساهل. الحاجة عاوتاني اللي ننصحكم، بقاو تتبعوا وانتم وسط القسم، ما تخليوش حتى داكشي يتراكم عليكم. واخا ما تتبعش 100% وسط القسم، mais حاول تكون عندك فكره. كاين les profs اللي ما كيعرفوش يشرحوا، زعما راه les profs ديال اليوتيوب كيعوضوا بزاف. في physique ما كنتش كاع كنتبع في القسم، السوايع اللي عاونوني كنت كنتفرج في واحد اليوتيوبر، ما عرفتش واش لقاه ولا ما لقاهش دابا حيت vraiment داكشي داز، كيوريك كيفاش تخدم ال physique بواحد الطريقة ديال راك le taré mental، راه بواحد الطريقة ديال راك حمار مكلخ ما كتعرف دير حتى شي حاجه، زعما راه واخا تكون سطل بلا تقرقيب راه تجيب مزيان. راه ال physique كان كيشرحوا بواحد الطريقة ما يمكنش. الكهرباء كان hyper ساهل. ال physique ديال زعما ديالنا حنا ديال ال sciences كان انا بالنسبة لي كان ساهل بزاف وكنت جبت فيه مزيان، واخا كان طويل mais كان ساهل. كاين بزاف ديال les youtubeurs زعما كيشرحوا بالضبط، يعني ما يمكنش ما تجيبش فيه زعما minimum واحد 16 minimum وخدم خلاص. هاد الحاجة راه it's a golden advice اللي عاونتني بزاف. خدموا الامتحانات القدام. الامتحانات القدام راه ساروت عطاو لكم. الفلسفة 20 sur 20، غادي تلقاو كيفاش خاصكم تكتبوا وتحفظوا. اغلبية كيحطوا الاول ولا الثاني. مهم عقله كانوا اربعة ديال، ما عقلتش سميتهم، ما عارفين، كتختاروا كتحفظوا جوج. المهم حفظوا ثلاثه، حفظوا ثلاثة والاخرى صافي. حفظوا ثلاثة sûr غتحط لكم منها. و اصلا كاين je pense كاينين des choix، ouais je suis sûre كاينين des choix. يعني اختاروا المهم داكشي اللي عارفينه. وقلت لكم في 20 sur 20 كاينه كيفاش انت كتكتب، كتعمر غير الفراغات. هذيك انا حفظتها. يلا دخلنا للقسم باغي ندوزو الفلسفه، مازال هكا عاطينا في الاول كيعطيوك ورقة ديال الوسخ. خديت الورقة ديال الوسخ، قلت بلاص ما نجلس هكا غير نضيع في الوقت، جلست كنكتب في داكشي اللي déjà حافظاه. وعرفتي بجاو كيدوروا عليا الاساتذة كيسحب راني كنقل ولا شي حاجه. Pas du tout. كنت داكشي غير حافظاه وكتبتو في ورقة الوسخ باش من بعد تجيني سهلة وما ننساش شي حاجه. وكتبداو غير كتعمروا السمية ديال الفيلسوف، بزاف ديال الحوايج. المهم بعد في ديك la partie، je pense، كيكون الراي ديالك وداكشي، تلقى تسرح. و déjà بعدا خاصك تكون مفرج في les vidéos ديال يوتيوب ديال دوك الاساتذة ديال الفلسفه. شي وحدين كيقول لك هما براسهم الراي ديالهم، وكيقول لك هذا شنو قال وهذا شنو قال وانا شنو كنظن، وانت you have to have a personality. I'm being harsh، I'm so sorry. وتقول الراي ديالك، شكون اللي بالك عنده الحق، شكون. ولكن عاوتاني ما تدخلوش طول عرض في الفيلسوف. Be nice، اتفقوا مع الواحد ولا عارضوه بطريقة cute، حيت ما كتعرفوش المصحح واش يكون عنده plutôt مع هذا ولا مع هذا. و en général كان زعما مصحح مزيان وبعقلو، راه غادي يشوف غير l'argument ديالكم واش valable ولا لا. الفلسفة جبت فيها 15 ونص. Like، who am I؟ I'm so sorry، but who am I؟ Like، الفلسفة زعما راه سقطتو تجيبوها مزيان، mais في نفس الوقت راك دائما كيكون عندكم الفكرة ديال راه نقدر نفس الحاجة تعطى ل prof واحد اخر ديال الفلسفة وما يحطليش فيها مزيان. يعني you never know، mais نتوما ديروا اللي عليكم. ال maths، الصراحة ال maths ديالي في back then، زعما في 2020، ما كانش، ما جانيش easy، ما جانيش بحال الامتحانات القدام اللي كانوا vraiment كانوا ساهلين بزاف. واللي عطاونا ما كانش ساهل بالنسبة لل sciences physiques، اما بالنسبة لل sciences maths راه obviously كان ساهل. يعني هو اللي شويه، و surtout كان المعامل ديالو طالع، اللي هو اللي شوية ما جبتش فيه مزيان، alors que زعما كنت كنقرا مزيان في ال maths. Mais bon، خليو الموضوع à part. I was shocked من داك الامتحان ديال ال maths اللي تحط، هو اللي traumatisاني. المهم ما عجبنيش الحال، mais ça va، زعما it was not that big of a deal. Les SVT تحط لنا كيف ما تحط شحال هادي. Les SVT ندمت صراحة حيت ما بديتش سوايع بكري، حيت كانوا كيعاونوا بزاف. و les SVT هو من دايما كنت كنبغي les SVT شحال هادي، mais ديال الباك ما بديتش، ما كانش عندي prof زوينة مزيانه اللي كتشرح مزيان. وفي السوايع بديت معطلة بزاف، يعني فهمتي شي حوايج، زعما هذوك الدروس الاخرى ما فهمتش من الاول، ما يمكنش يعاودوا معاك من الاول. بعدا ما كانش عندي سوايع، زعما شي prof كيجي، ما نعرف، عندي الدار بوحدي ولا شي حاجه، ولا كنت كنمشي زعما البلاصة ديال السوايع، je pense سيغما كانت سميتها. L'anglais، I was someone زعما دائما كنت كنهضر مزيان ب l'anglais، وملي كنت صغيرة بديت زعما كنقرا l'anglais، du coup it was very easier for me. واخا هكاك كنت كنقرا لها، كنت كنشوف الامتحانات القدامين كيفاش كيدوزو، و à force ديال كتشوفيهم كتعلم كيفاش تجاوب. و surtout ال writing، زعما لا في ال français لا في l'anglais، في ال sixième زعما ولا في الباك، بقاو تكتبوا، حيت كل ما كتكتب كل ما كتطلق في الكتابه. وملي كتقرا حتى مثلا les textes اللي ب l'anglais ولا بال français كتطلق وكتعرف كيفاش كيهضروا، du coup انت كتولي كتكتب la même façon، وهذا الشيء كيعاونك وكيطلع من النقطه. كنت بغا نقول شي نصيحة واحدة اخرى ونسيت. هكا قبل بدوك شهرين الاخرى، المهم شهر الاخر على l'examen، هادشي كنديرو حتى العامات الجايه، ما كديروش غير هذا العام. بداو تايميو راسكم، زعما ديروا لراسكم الوقت محدد، باش ماشي زعما في l'examen اللي normalement ديال ال maths غادي دوزو فيه 3 heures، في دارك دير فيه 5 السوايع وتبقى دير راسك break ما بين كل exercice و exercice. لا، خاصك تايمي راسك. شتي في l'anglais كنت كنتايمي راسي باش تجينيش مع الوقت، وصراحة الوقت كافي، الوقت كافي، من غير الا جاك الامتحان صعيب. Mais الا كنتو كتقراو من الاول بشوية بشويه، راه ما غاديش يجيكم صعيب ان شاء الله، من غير الا طرات شي حاجة هكذا وهكذا. ديك الخلعة اللي كتجيك قبل من l'examen راه عاديه، واخا تكون مع شنو قاري، في الاخر كتبدا تحس براسك راه it's not enough. راه الناس اللي قراو اللي كيحسوا براسهم ما داروش enough وما حفظوش enough وما فاهمينش enough كيبداو يتخلعوا، لا عندك نكون نسيت هادي، عندك نكون درت هادي. It's totally normal، زعما c'est normal، ما تخلعوش. و الا كبقات هكا ديك je sais pas 4 ايام الاخرى ولا شي حاجه، خويو راسكم من هادشي، صافي، اللي حفظتيه راك حفظتيه. كل واحد الطريقة ديالو، كاين اللي كتنفع معاه زعما انه يحفظ في اخر لحظه، mais je trouve براه من الاحسن ما تستريساوش في الايامات الاخرى. كلوا الزبيب، كلوا اللوز، الكركاع، داكشي اللي غادي يعاونكم. و voilà، bon courage. وعلى مور الباك، ناري فيديو فيه نص ساعه. وعلى مور الباك دفعوا لكاع المدارس. انا الغلط اللي درت هو انني، je pense pas غلط، mais كنت شديت bac scientifique ومن بعد قلت مليت من هادشي، بغيت نقرا économie. ايوا du coup بديت كندفع غير داكشي ديال ال économie. ولكن كنت جايبه مزيان في زعما في ال sciences، وهما يفضلوا، obviously غادي يفضلوا بنادم اللي قرا économie على بنادم اللي غادي جايهم من physique. Mais physique comme quoi كتحل كاع البيبان، which is the case، mais خاصك تكون جايب زعما نقاط طالعه باش تدخل زعما دغيا ب l'économie. Bref، من بعد قريت l'économie، mais صراحة ننصحكم زعما déjà من هكا 5، 6 بقاو تحاولوا تفكروا شنو باغيين تكونوا في المستقبل وشنو اللي عليه demande وشنو اللي كترتاحوا فيه. Mais حاولوا تفكروا هكا en général باش تبداو تخصصوا بشوية بشويه. مثلا تقول انا باغي ال business، باغي البيع والشراء، باغي marketing، كيفاش نسوق الحاجه، باغي نخدم في ما نعرف في شي حاجه. المهم فكروا en général، بيع والشراء مثلا، ديك الساعة توجه ل économie. ما كاينش ديك الهضرة ديال لا économie حسن من هذا، سميتو sciences maths حسن من هذا. هادشي ما عنده حتى شي معنى وما يفيدك في حتى شي حاجه، حيت cinquième و sixième وال bac راه غير lycée وفترة غادي دوز، راه من بعد يبقى لك خدمتك وغادي تولي مستقلك في جبهتك. Bon، pas vraiment، mais label ديال خدمتك، ديال انت شنو غتخدم في المستقبل. ال lycée فترة غير كدوز، انت كنتي smart في ال lycée، it doesn't matter، وحنا زعما حتى حد مسوق لهاد الحاجه. زعما من بعد دوز ديك الفتره، ايوا وشنو درتي في حياتك من بعد؟ راه الناس économie ولاو des entrepreneurs، ça n'a rien à voir. الناس في اداب داروا محاميين، داروا je sais pas quoi، يعني je sais pas quoi، يعني راه ça n'a rien à voir. You have to think about what you like وما تسوقوش للهضره ديال الناس. Voilà voilou. في ال lycée درت هكا غير باش نكون واعرة ونتسمى قريت sciences maths وداكشي، mais من بعد عرفت براه بغيت نخدم شي حاجة اللي عندها علاقة ب l'économie، du coup بدلت كلشي. و الا كنتو زعما الا كان هاد الفيديو يعاونكم، زعما اختاروا wisely وما تختاروش باش t'impressionner الناس اللي دايرين بكم، ولا نتوما باش تطلعوا l'ego ديالكم، ولا باش تثبتوا راسكم براكم smart. Smart ما كت identifier ش بحال هكذا. Voilà، I hope this video يكون عاونكم. حاولت نعطيكم advices دغيا دغيا. ما تضيعوش وقتكم، حيدوا عليكم هادشي دغيا، 5، 6، ال bac، ما تكسوش تطوبلو تضيعوا في الوقت ديالكم. صافي، دوزو العام اخر، راه الوقت كيدوز واللي كيبقى لك هو داك الدبلوم اللي معاك. Bisous، bye.